وەکیا دیار کۆمپانیا MV Production کۆمپانیاکە یەکانە سەرانسەری عێراقی بێ شێوەی کار di دروستکردنا کلیپا دادکەتن. ئەف جارەشی ڕابینە کلیپکردنا سترانە غەدار بۆ سترانبێژە عێراقی حەسەنین. فەرموندا پێک تەماشای backstage کلیپا غەدار بکەین. بس مدروم انسى الحب. طبعا اشكر قناة فين الفضائية، هي سبب ظهوري على الشاشة، وان شاء الله سوينا كليب من عنوان يا غدار، من كلمات شاعر حسين شريف والحاني، وان شاء الله تنال رضاكم وتعجبكم. وطبعا الكادر تعب ويانا كلش من الساعة 7 الصبح لهسه احنا نشتغل وبعدنا. واشكر قناة فين واشكر كل الكادر قناة فين الفضائية.